Hey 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 you guys، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. في هذا الفيديو هذا بغيت نهضر، يعني نشوف واحد la question اللي يمكن تخربقكم شويش. مثلا، what would happen if you guys were trading a 50K account on during the eval stage, the evaluation stage، وقبل ما تكمل ديك 7 ايام ديال minimum trading days اللي باش يعني to pass the eval account، قول وصلتي ديك 3000 اللي كيطلبوا مثلا في profit target ديال 50K account. What would happen if that happened in your case? What would happen to your account? قول مثلا انا كنت كنعمل شويه ديال calculation باش نعدل هادشي هذا، معاود طولش عليكم فيديو زعما. So let's just calculate these, put these numbers together and see what they add up to. Okay, so we have 150 plus 900. So say you guys earned 150 on the first day, 900 on the second day, minus $100 on the third day, and then you have $200 on the fourth day. Fifth day was incredible. You had 100 and $1500 basically. Okay, we're gonna pick it up from there. So I'm gonna go back again. So 150 plus 900 minus 100. No, oh, I'm messing this whole thing up, man. Okay, I'm just gonna go a little bit smarter now. Plus 800. Okay, so plus 200 and then plus 1500, 1500. So we already have 2650. دابا نقولوا مثلا فتحتي trade، عملتي، كانوا عندك جوج ديال contracts في ال NQ مثلا في الناسداك، مشيتي للطواليت، كنتي محصور، مشيتي للطواليت ورجعتي، ما كنتش عامل واحد ال take profit اللي هو زعما قريب، وربحتي مثلا في ديك trade $1100. Okay, so نقولوا مثلا ربحتي في ديك trade $1100. What the fuck happened? Okay, minus 11. Sorry guys. And now we're gonna put, all right, so قول في هاد day 6, day number 6، كان عندك 37 دولار، 3750، 3750 دولار. Apex ماشي غتصرد لك الايميل في بلاصتها، حيت هما كيعملوا ديك ال update حتى كتكمل New York session اللي كتكمل مع التوقيت ديال المانيا مع 11 د الليل. قول التوقيت ديال نيويورك كيكون ديك 5 د العشيه، وفي المغرب غتكون يا 11 د الليل، غتكون 10 د الليل في المغرب. Okay، التوقيت ديال الصيف. قل انت كنتي باقي كتريدي، يعني ماشي في 10 د الليل، كنتي كتريدي مع 6 د العشيه ولا 7 د العشيه، يعني باقي عندك واحد 3 ساعات قبل ما تكمل ال session، وانت كان عندك هاد ال account هذا، ويعني فوتي ديك ال minimum اللي كيطلبوه ديال، ماشي ال minimum، يعني ال target ديال 3000 ديال الدولار باش to pass the eval account to go to the funded stage. فهمتوا؟ وباقي عندك واحد النهار ديال trading. Okay، شنو غتعمل؟ غتمشي لهاد النهار هذا السابع. Okay، غتمشي لهاد النهار هذا السابع and you are going to deliberately try to fucking lose. Okay، غتمشي غتخسر، غتشوف بعدا شحال باقي خصك تخسر، minus 700. Okay, you don't have to lose 750. You could just lose 700, $700 صراحة كتار. تقدر تقول مثلا، okay، نعملو هيدا minus 200, okay, or 250, 150. Okay، اخ، okay، دابا عندك 2000، يعني في ال total خسرتي 900 هنايا. Okay، ماشي مشكل. الى وقع لكم هاد السيناريو هذا، ماشي مشكل، راه تقدروا تريديو النهار الثامن وتربحوا فيه مثلا day 8. راه ماشي ضروري يعني تريدي 7 ايام بالضبط. 7 ايام هو ال minimum. Okay، يعني وديك الساعات تعمل مثلا واحد 150 دولار، فهمتوا؟ Which sounds a little bit logical because هذا وقع لي حتى انا بيدي، وكنشوف الناس في يوتيوب بزاف كيوقع لهم. كتكون تينا مثلا تحصرتي، مشيتي للطواليت، خرجتي دوره، يعني. يعني بحال نقولوا تينا swing trader، يعني كت trade ديالك كطول واحد 4 ساعات، 5 ساعات، ولا مثلا نهار، يومين. خرجتي مثلا مشيتي للخدمه، رجعتي جبرتي ال account رابح فيه بزاف، فهمتوا؟ تقدر تكون كتريدي مثلا غير ال micros ويعني عملتي واحد take profit اللي هو كبير، مثلا 60 point، 60 point or 70 or 100 point، وبصح ال market مشى لديك الجهة ديالك وربحتيها، وانت كنتي في الخدمة ولا في القراية ولا هذا، رجعتي للدار جبرتي ال account ديالك فيه plus 700، 1000 دولار. الحاجة اللي غتعملو صافي، تدخل في واحد trade، تشوف كيفاش تخسر ديك الفلوس، وفي النهار الاخراني غتعمل هاد، يعني غتربح ديك، غتوصل ال account ديالك basically 3000 and a little bit plus، بحال واحد 3050 دولار، 20 دولار، 1 دولار، it doesn't really matter. ديك الساعة غتسنى ال session تكمل وغيصردوا لك الايميل في العشية اوتوماتيك، ديك الايميل كيوصل ويقولوا لك عندك مثلا 48 hours، 48 ساعة باش تخلص ديك activation fee، okay؟ هما normal كيقولوا لك 48 hours، okay، hours to pay the activation fee، اللي كتكون مثلا في ال 50K account ديال Tradovate كتكون 105 دولار، okay؟ هذه شي حاجة اللي كتوقع. انا بحال اللي قلت لكم الخوت كتوقع بزاف. انا ال account، انا نوريكم ال account اللي عندي دابا. ان شاء الله ندوز هادو بثلاثة كما كتشوفوا. هذا وصل، يعني باقي خصو 150 دولار، هذا باقي خصو اقل، يعني 90 دولار، 100 دولار قول، وهذا باقي خصو 150 دولار، 160 دولار. الا دوز ندوزو ان شاء الله funded stage، وكنتمنى يعني نخرج payout غا من واحد ولا جوج، كنتمنى، يعني ماشي ضروري بثلاثة، وإلا وصلت لثلاثة راه it's gonna fucking be amazing، I'm gonna be thrilled، exhilarated، ولكن it's a very hard mission، يعني ماشي سهلة، فهمتي؟ معانا ما عنديش الصبر شوية، حيت وقفت واحد شوية في trading واحد شهر، ودابا ملي رجعت كنحس براسي شوية ما كنقدرش نصبر، فهمتوا؟ يعني I still need to work on this and you could see here that I fucking blew up four accounts اللي كانوا تا هما قرابين هذا العدد هذا، تقريبا 2000 دولار في ال account عندي ولا 2100، 1700 هذا، ويعني I took some really bad trades and yeah، this is the market and you get to blow up as many accounts as you can count. يعني ماشي زعما شي ان الواحد يقول انا واعر، انا ما كنخسرش. راه في trading راه الا ما اكسبتيش الخسارة راه ما عمرك ما غتربح، okay؟ هادشي هذا اللي بغيت نشارك معكم الخوت بالزربه. كنتمنى يكون الفيديو يعجبكم و subscribe to the channel، leave me your comments and thoughts and any other topic that you want me to cover in this channel. I really appreciate the time that you spend on this channel، of course، and peace and love، thank you so much. الله يخليكم والله يخليكم دايما رابحين ان شاء الله في ال market. thank you، bye bye.